الطاقة الاستيعابيه، كنظن هذه الهضرة ما كاينش الهضره، لان داكشي بالاتفاق مع السلطات ديال الامن وداكشي راه باين العدد اللي كيتطبع. بالنسبة لغلاء التذاكر فكلشي متفق ان 100 درهم بالنسبة للجمهور كثيره، 100 درهم صعيب، 100 درهم بالنسبة لنا في غرق المبين، 100 درهم لل ticket صعيب، 100 200 كنظن صعيبه. اللي جات صعبة هو رمضان. رمضان. رمضان 100 درهم عائلة راه c'est très difficile. صعيب الحال. صعيب. صعيب الحال. ما نساوش راه الوداد سبق هما داروا 150، حيت الناس كيدويو الديربي 150 درهم في الديربي اللي قبل من كورونا راه كانت 150 درهم لل ticket. ال grillage. سميتو. علاش؟ ال tribune. راه 200 هذه. هذه راه 200. 100. 50 درهم هو ال top. حنا دابا راه كنهضروا على 100 في ال grillage و200. ما قلتش لك دابا حيت الناس كانوا كيقولوا الناس كيقولوا بان لي راه كاين اتفاق في يعني الاثمنه ديال التذاكر، ولكن ما تنساش بان راه اللي بدا كيرفع في التذاكر راه زياد هو اللي بدا كيرفع. لا، النصيرة ماشي زياد. لا لا لا، زياد. ايوا صافي، ورجعوا شوفوا. قول لي، فكرني. ما كاينش، ما دارش 150 درهم عند الرجاء في الديربي، دارت عند الوداد. كتهضر على ال tribune، كتهضر على ال tribune، تهضر معايا على ال grillage. كنهضر على ال tribune، على ال grillage، على مال ديال التذاكر. 50 درهم و120 درهم سالينا. 150 كان. 120 كيف 150؟ 50 120 ولا 130 120، c'est ça. mais قبل منه راه الزياد دار 60. 150. 100 ال grillage 150، وشحال داروا في ال grillage وفي ال tribune؟ 150، وال grillage شحال داروا في ال grillage؟ ما عنديش. 50 مزيان. دابا هذه 100 200، قبل منه راه الزياد دار 70. واش ماشي اثمنه زايده؟ اثمنه زايدة على الرجل ولا على الوداديين؟ باش نقول لك الاتفاق شحال هذه ما بقاش في التذاكر، ممكن في الجمهور، الحضور الجماهيري ما كاينش مشكل، ولكن في التذاكر شوف. واحد راه كيدير داكشي اللي كيبان ليه. كل واحد يدير اللي بغى، حقه. انا كيبان ليا ديربي خويا، انت باغي فرقه كبيره، باغي جمهور وباغي لعابه ديال بصح، جبد الفلوس باش تفرج. واخا القدرة الشرائية ديال الوداديين والرجاويين ديال الجمهور صعيبة عليهم 100 درهم، mais انا حقي ندير حتى 300، ما حتى واحد ما يدخل معايا في الحق ديالي، حيت الان الوضع ديال انا باغي ندير 100 درهم، حقه يدير 100 درهم، وحقك تشريها وحقك ما تشريهاش، شغلك هذاك. الجمهور ديال الرجاء علاش الودادين كعاو؟ لان ف l'aller حنا دائما كنهضروا على la même chose. دخلتي عندي ندخل عندك، دخلتي عندي بهذا الثمن ندخل عندك، حنا درنا 50، نتوما جيتو درتو 100، حنا درنا هكذا، نتوما درتو دا، دوبلات القضيه. هذاك علاش ال match l'aller دابا راه يجي عاوتاني سعيد في العام الجاي يدير لك 200 ولا يدير لك 250، اش غايقول لك الجمهور الرجاء؟ اللهم انا دابا كنقول لك خوش من المنكر، بغيتي ما بغيتي سير الله يعاوننا على الجمهور الوداد غيدخل. شوف حنا علاش كانت هذه الاتفاقية دائما باش دخلتي عندي كندخل عندك، بالطون الجمهور اللي دخل عندك كيدخل عندي. mais دابا ملي داروا بحال هكا جمهور الوداد، انا شفت البلاغ ديال جمهور الوداد كيهضروا. دابا شوف دابا البلاغ ديال جمهور الوداد ديال المنخرطين ديال الوداد كيهضروا على التذاكر وعلى الغلاء ديال التذاكر. جاوبوهم العلماء سميتو منخرطين ديال الرجاء، الناس كيهضروا على غلاء التذاكر بحال زعما جمهور الرجاء 100 درهم و200 درهم جاتو عاديه، ما زعما ما كاين من باش تعرف le niveau. من حنا كنهضروا على 100 درهم ولا 200 درهم ولا كنهضروا على ازدواجية المهام وكنهضروا على الالقاب وكنهضروا على عرفتي يا صاحبي راه ما يمكنش. وشوف انا كنهضروا على النصيري ملي جاب الفلوس، وانت انا كنهضر معاك على 600 درهم، انت مالك النصيري يجيب الفلوس؟ لا البلاغ لا ديال هادو ولا ديال هادو، الظرفية ديالهم بجوج. دابا الوقت اللي حنا كندويو وكنقولوا وهذه كنقولوا لان هذا الديربي عاوتاني ما بغيناش يوقع داكشي اللي وقع في الديربي الاخر. راك عقلتي عادل، هنا جينا دوينا قلنا اش من ديربي، حشومه داكشي اللي وقع وكذا. حنا غنرجعوا عاوتاني، يعني الناس اللي خصهم يهدئوا الوضع، الناس اللي خصهم هما كيأجوا في الوضع بالبلاغات وبحال كنسموا في بعضياتنا وكنهيئوا الجمهور لشي حاجة، حنا يعني نساو ينفجروا داخل الملعب. دابا انا فاش قريت هذاك البلاغ ديال المنخرطين الراجل تفاجات، قلت اواه هادو مالهم هادو؟ الناس كيهضروا ضراتهم 100 درهم ضراتهم 200 درهم، واش انت ما ضراكش؟ انت اللي كتهضر على هذه القضية ما ضراكش؟ دابا نقلبوها، تصور دابا النصيري هو اللي مستقبل دار 100 درهم، اش غيديروهم؟ وما عرفتش داكشي اللي غيديروه، ما عرفت ما كاينش باقي الناس ما يتعرفوش عليه. ملي هما اللي داروه قال لك لا. دابا حنا ما كنهضروا على الغلاء ديال ticket، هما مشاو قال لك كيفاش الالقاب وجابوا لهم النهائيات، ما عرفتش بانه حتى هو كان لاعب في هذيك النهائيات اللي جاو، ما في خباروش كان لاعب فيهم وتقصى، حيت كون ربح كان هو اللي غادي يربح هاد النهائي. عرفتي راه عرفتي واحد le niveau اصاحبي، كنقول بعض المرات quand même انا كنعرف بزاف ديال المنخرطين ديال الرجاء، niveau طالع بزاف، niveau طالع intellectuellement في التفكير. الناس كيهضروا على غلاء التذاكر، راه انت خصك تهضر عليها، واش خصك تهضر عليها؟ راه عليا وعليك. ودابا الناصيري غيجي غيقول لك جمهور الوداد 50 وجمهور الرجاء 200، غيعجبك الحال انت؟ واش غيعجبك الحال؟ ما غيعجبكش الحال. ديال الوداد راه كان فيه شي حوايج اللي ما خصهمش غتهضر، انا كنقرا فيهم بجوج. دابا ملي كتكلم كتقول التزوير والتهديد والفساد المالي وكذا، واش هذه غلاء التذاكر؟ بجوج. لا هادو انا نهضر على غلاء التذاكر، وهذا غلاء، ودابا تهضر على غلاء التذاكر اش دخلك لهادي؟ والاخرين انت هما اش دخلوك في هادي؟ ودابا انت كتهضر على ماتش، خلي الموقف ديالك سليم، خلي الموقف ديالك يكون محترم. هضر عليا c'est vrai، هضر على 200 و100 درهم و normal بان هادشي ماشي معقول، ولكن باش تبدا تهضر على حوايج اخرين اللي غيزيد الوضع. دابا هما قالوا فساد المال، الاخرين قالوا لهم الالقاب، فين غنوليو؟ ما مساليوش. انتم هما اللي زعما مسؤولين، زعما اللي المفروض فيكم خصكم تهدئوا. هادو هما المنخرطين اللي زعما خصنا، لا ديال هادو لا ديال هادو بجوج، لا ديال الرجاء بجوج. دابا المصيبة اللي غتكون دابا كيهيجوا الجمهور، هادشي اللي كنقولوا. ولا بدا الا كانت une victoire ديال وحده من الفرق ما غادي يحش بها هذاك اللي انتصر، ديك 100 درهم ولا 200 درهم الا جات une victoire ما كتحش بها. ولكن اللي غتصعب عليه اكثر هي الا كان داك اللي غادي يخسر ال derby déjà خسر 200 درهم ولا 100 درهم، c'est trop بالنسبة ليا، وزايد خسر حتى الماتش، كتزيد تعوص تشحنو الامور. ما عرفتش qui prend ses décisions، c'est des décisions حرين، اللي بغى يجي، اللي ما بغاش ما خدش ما يجيش. كاين تلفزيون، كاين مشكل. دابا اللي خصنا نهضروا عليه سي محمد هو حنا في واحد الشهر ديال الغفران وديال التسامح، راه فين ما كيوصل شي ديربي راه عرفتي راه كتولي شادنا الخلعة شنو غادي يوقع، لان راه ولينا كنشوفوا شي حوايج صعابه مؤخرا غير في الاحياء. هما توفاو جوج ديال هذا بسبب هذوك les fumigènes، ما عرفتش التخربيق، واحد ضرب واحد، روح كتقتل روح في شهر ديال الغفران. على شنو؟ على حتى شي حاجة. تصور دابا راه الناس خصها تفهم بان هذا الشيء راه خدا واحد المنحنى خطير جدا في هادشي ديال الشغب وكذا، راه خصنا بعدا نحسوا حتى الخطورة ديال هذا الشيء. هو عاد دابا دوك العائلات اللي وليداتهم توفاو لهم، اللي مضروب ولا عنده عاهة، هذوك هما اللي مضرورين، هذوك هما اللي حاسين بالضرب. حنا كنقولوا للناس اللي بعقلهم خويا اللي بغى يحتج يحتج في نطاق الاحتجاج. لا بالنسبة للجمهور الطويل بغيت تهضر على 100 درهم، هضر على 100 درهم وهنينا. انت باغي تجاوب على هذاك الشيء جاوب وهنينا. لا انت خصني نقلي ليك ونشير عليك وانت خصك تجاوبني، وكندخلوا في الشير عليا نشير عليك، ضرب فيا نضرب فيك. اش هاد التخربيق هادي اللي صعيب؟ ما كيعيقوش اصاحبي، اللي صعيب ناشي le derby ولا déjà عالمي معروف، خلي ليه قيمته. ثانيا الا كطرا شي حاجة en dehors ديال ال terrain، راه دابا بهاد la technologie ديال هاد التليفونات كلشي كيتسجل، كلشي كيتسجل، كيستغلوه les adversaires ديال المغرب. تيقول لك شوف هاد المغرب انت اللي كتهضر عليه، شوف شوف اش كيدير. troisièmement باقي عندك انت باغي تاخذ la Coupe d'Afrique 2025، tu es candidat pour la Coupe du Monde مع الاسبان والبرتغال. اش من صوره باغي تعطيه؟ الا خرجتي من الماتش وكتهرس في الطوموبيلات وكتضرب بعضياتكم، اش من صوره؟ شكون اللي باغي يعطيك شي حاجة باش نهزو؟ كتعطي العدو باش يضربك. دابا انا كنظن بان من جهة هو ايجابي لان الامن تحمل مسؤوليته، كانوا كيقولوا غادي يكون huis clos huis clos huis clos، ها هو خداو المسؤولية ديالهم ان الديربي في رمضان ووسط سيمانه ويتلعب بالجمهور باش تبقى عنده القيمة ديالو، تبقى عنده الحلاوة ديالو، تبقى عنده يعني الاشعاع اللي عنده كما كنقولوا على المستوى العالمي والحضور الاعلامي اللي كياخذوه. ولكن من جهة اخرى راه خصنا نكونوا متعقلين ونكونوا بعقلنا. راه الكلام ديالي كنوجهه لكل شيء، لا les ultras اللي كيأثروا الجماهير، لا المنخرطين، لا المسيرين. راه خصنا هاد ملي وصل الديربي خصنا نكونوا اكثر تحضر واكثر تعقل، لان هادشي اللي كيوقع فيه راه صعيب بزاف. راه ما يمكنش، لا يعقل ان واحد غادي في الزنقة حتى كيخرجوا ليه جيش ديال عباد الله يبداو يسلخوا فيه على والو، لانه لابس الخضر ولا الاخر لا حيت لابس الاحمر ولا كذا. هادشي راه ما خصوش يبقى. راه خصنا نعرفوا باننا لا رجاويين لا وداديين، راه كلشي بحال بحال، تفرقنا غير المنافسة شريفه داخل ارضية الملعب، اللي ربح نصفقوا له واللي خسر. راه ديربيات لعبوا سنوات وسنوات وسنوات، وكاين الناس اللي لعبوا الديربي وماتوا، كاين الناس اللي لعبوا الديربي وباقيين حيين. يعني هذه راه سنوات كيتلعب الديربي، ومرة رابح الرجاء، مرة رابح الوداد، مرة تعادل. يعني خاصنا نبقاو يعني في الاجواء ديال التنافس، نبعدوا على الشغب، نبعدوا على اي ممارسة اللي غتخلي تخدش الصورة ديال الديربي. راه تلقاس غير واحد راه مشكل، راه الديربي الاخر الناس مشاو لهم صبعانهم، واحد مشات ليه عينه، واحد وما على هادشي. اش من كره كتبقى في هذه البلاد ملي كنوليو داخلين في هاد الممارسات ولا في هاد الشغب اللي ما كيخليكش كاع تحس بالحلاوه ديال الديربي، كتولي مخلوع غادي وكتشوف شي حوايج كتولي تقول الله يستر. فشوف هذه مناسبة في هذا الشهر هذا تكون واحد الامسيه رمضانيه وتكون فيها الكره كتغلب على الشغب، يعني تكون التسامح وتكون الكره، يكون الناس يجيو يدخلوا نشوفوا ديربي ديال بصح يعني، ونشوفوا الجمهور حاضر وكيشجع الفريقين بجوج بالاحتفاليه اللي كتكون، وخارج الملعب لا ودادي ولا رجاوي يحضر راسو ويمشي كيف ما جا باش يتفرج، يرجع سالم لعند والديه، ما يخليش هذيك الصورة ولا داك الشغب يطلع عاوتاني على الديربي ونوليو في مشاكل اللي كيتضرر منها بالاول والاخير كره القدم والوالدين. الوالدين الا شي واحد مشى للسبيطار الله يستر، ولا شي واحد وقع ليه شي مشكل، راه الوالدين هما اللي كيبقاو تابعينه، هما اللي كيبقاو في المحنة. انا ملي كتخرج من ال terrain كتبدل la nationalité ولا لا؟ ما عرفتش، ولا كتبدل كلشي مغاربة، كلشي مغاربة والله يهدي ما خلق. لا ماتش هذه سميتها la 21 journée، من وسط بزاف ديال les journées ديال الكره.